وريهم التشبيكه. ها انتم 2 على 2. شوف انا ديالي كي دايره. رغم منها والو. ها انتم، ها غيتا خدامه لك اختي على وليداتها. شوفوا لك رائع، الله الا تبارك الله عليك غيتا. انا عاد جيت اخوتي الان مع المفاجاة الكبرى. كنت بزاف تسناو هذا الفيديو، ياك البنات؟ تسنيتو هذا الفيديو. غيتا، سلمي على الناس. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشر مبروكه، الصحيحة والسلامه. باش كتمناو؟ كاين شي شباكيه، كاين شي سلو، كاين شي دايرة اسطوانة مشروخه. المهم اخوتي، شنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم اننا عاد جيت من عند غيتا. غيتا كانت باديه الصراحه. شوفوا صوبات هذا الشيء، تبارك الله، والصلاة على النبي. شوف شوف شوفوا، ها انتم، دارت هذا الشيء. انا حيتاش كان عندي خدامه في الدار، والله الا عندي. راني عطيتها بشي كراطه. اختي كتصبر بقلبي. شي كراطه. درنا بحال هذا الليد هذا. شو هذا الليد هذا؟ درناه في الصالون. نوريه لكم واصبروا معايا، غنوري لكم فيديو جاي ان شاء لا. الله. لا، داكشي عرفتي غزال. والله الا مزيون. والحمام الله تقريبا الله. دابا فينيناه. قولوا. مازالنا غير ما شاء السقف. الله. ما شاء الله، ما شاء الله. المهم اش كطلع دابا هنا؟ كيقلب على شي مصيبه. شنو باغي؟ هرب، مشى. المهم. المهم شحال بكا. علاش؟ شنو درت؟ قطعت معاك. علاش؟ كان باغي يهضر معايا. اختي باز. ما سكتش شوف. كاع. سمعوا، الولد باغي يهضر معايا وامو قطعت خلاتو. بقى يبكي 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 يبكي، ما سكتش. كنقول لك ما سكتش. اجي عند تاتا، اجي عند تاتا الكبيده ديالي. علاش؟ العميره. بقى؟ العميره، الله، شحال موت عليه. ها هو، ها هو، الله على الموت، الله، ها هو، ها هو، شوف. واسع. ها. انايا. ها هو. شتي بدات تتلصق. شنو بدات تلصق؟ هنايا. خاصها تمسح عاوتاني. اجي نمسحوها وعاد نزيدو. عطيني. انا انا درت، كندير غير الزيت، كندهن شوية. زوين. ماشي زعما بردات دابا. زوينة الحال حتى بارد. هذه اللعبة. كنقطع. ايوا داروا لنا. معاك. لا لا لا، تعقلي فاش مشينا فاش الحمام مشينا- الثالث. خديتها الحمام ثلاث. ايوا. لا ولدي، اجي نقول لك، هذه الوحده، انا ناخذ وحده. هذه بعدا الطريقة هذه نبداو بها، بسم الله. كنقسمها انا على جوج. شنو هي؟ حيدي هذا، حيدي، غطي غطي اختي كاميرا، غطي. والله لا يا اختي، بنادم هذا في شكل. اشنو؟ هادو. اشنو مش عيكيكا؟ كنقسمها على جوج، راه عرام يا حبيبتي. شوفي غير هذاك التقصاص اللي بقى. donc اري داك التقصاص، ها هو. هذا كله غير تقصاص، تبارك الله. انت درتي حفنة يا بنتي. ايوا اختي، درت 2 كيلو باش يقدنا يقدك على ودك. حتى لا حنا صدقنا مزطمين. لا، ما مصدوماش يا اختي، نصوبوه ان شاء الله، ان شاء الله نصيبوه. خصنا نرقوها غير تزايد، ياكي؟ ها الماكينة ما بغات تخدم، الماكينة تتزلق، هذيك الاخر ما تتبغيش للاسف يعني. شوفي كلها وجلس في الحارة ديالو يخدم فيها، ما تجيش لعندي لحارتي. انا تبعد مني انت بهاد الحارة. تنقول. زعما طفرتي، انا في حارة الزقازيق. اجي نقول خصو رق من هكا normalement. لا. تكون رق من هكا. رقيقه ديالي. رقيقه. لان كتبان لك انها ما بقاش، بعد ملي كتجي تهزيها تشبكيها كتلقايها رقيق. الله يرضى. فينا اسلام. الحمد لله. ça va؟ Ah, ça va لاباس؟ ça va bien, merci. ça va très très bien. ça va bien. ها هو محمد جات، ها هو هذا. السلام عليكم. صور لنا اختي غيتا هكا. اختي حنا كنصوبوا هادشي، ها انتم، كنحاولوا. عندك صورنا بحال خالتي جميله. صور غير النص مسكين. والله الا فكرتيني فيه. لا لا، كيشوف مزيان، كيشوف خالتي. كنشوف هذا، تبغي كنشوف القايم. كيشوف. هذه رقيقه جاتني هكا مزيونه. شوفي كتيكيتا. شوف انا ديالي كي دايرة. رغم منها والو، اختي كترققش بزاف. قيسي، شوفي، قيسي يدك. واش بلا يديها ولا؟ لا، لان باش تسهل معايا في التشباك، تعذبك في التشباك. سمعتو؟ كتعذب قالك في التشباك. اخوتي، هادشي علاش خصكم دائما تكون رقيقه واحد السنتيمات. عقلتي هادشي مشى سنتيم. سنتيم، وال crème fraîche وداكشي اللي ال crème fraîche، الحاجة اللي ما عندكش كتقول لك هادشي كله متوفر في الدار. وهي عاوتاني peut-être عشت في صحابك ولا شي ناس عندهم. لا لا. شوفي اختي شحال هذيك مزيانة la ciboulette اللي كانت كتجيب لي. هادي رقيقه، شوف. ها. ها. هاك شنو بغيتي؟ شوف على هذه، انت شوف هذه كتقاتلك اللعيبات كاملين. شحال ما قديتي ولا ما قديتيش، والله الا مزيونه. هذاك يكون هادشي ما تشدش مزيان، ما تشدش مزيان. شوفي هكا. ها. شوف هكا. شنو هو اللي ما تشدش؟ هذا. راه تيتشد، انا غير كندير داك الجناب باش تجيني ساهله. هاري هاري. راه عندك وحده تما، راه عندك هاري. جوج. فين اختي ما في عندكش؟ الكحل، راه وحده في الكحل. فين؟ الثالثة غتلقاي امير طابع. اختي انت عندك هذا حرامي في البيت. هزها هزها، هاك ديري بها. امير، شكون ما غايقوليش؟ غايقول لي بعدا مني اش بغيتي عندي. ها انت شوفي التشباك، ها شوفي كديري هاد جوج على جوج، وهادي كتجيبيها في الاولى، ها هادي كتجيبيها هنا تطبعيها تطبعيها. Normalement خاصني عين تبتي، غندير وحده على وحده ياك؟ جوج على جوج. هكا جوج. جوج على جوج. هنايا. اه، وهادي غتجيبيها هنا. كادر تفتحيها. اصبر، انا نعاود معاك وحده اخرى. شوفي غتفتحيها كاع. اه، عاد نشوف. هكا هاي هكا. اه هكا، ومن بعد غتشدي هادو بجوج، هاد الجوينات غتشديهم هكا، انت قلبها ديري العكس باش تبقى تجيك ساهله، باش تحطي الصبع بحال الخويتم وتديري لها هكا. ايوا صافي. ها انت من بعد كتقلبي. قضية التقيه. ساهله، راه ما صعيباش، هادي اسهل تشبيكه. كاينين انواع اشكال حاجات اخرين صعاب شوية. يلا حنا نحاولوا مع يما. صافي، المهم ساليت انا هاد جوج طواصل، ندوز طواصل. ها انتوما، ها ها. شوفوا غنديروا لها هكا، هي قالت لي نديرو هكا ونجيبو هادي نديروها هنايا هنايا. شوف الصواني. وغنقبطو هاد الجوج الصواني. ونلاقيوهم. الصواني. ياك غيتا؟ نلاقيو هاد الجوج بحال هكا وغنقبطو هاد اللي في النص وغنحلوها بحال هكا ياك؟ وحليها مزيان، حليها ما تكونيش بخيله. ها انت شوفي، look look. ها هو والله الا درتها واعرة، ما عندك ما تقولي. ها انتم. ملي كديروا مساكن بحال اللي فيها فمها بحال اللي مخيط من الجناب. ها، شوفوا شوفوا غير ما عادي، انا كنتقبل الانسان الغير ودغيا قلبتها فيها. وعلمناهم السعايه سبقونا للبيبان. اسمع بقى. قلت لها شوفي لي ديك stand باش نحطو باش هذا، قالت لك ما تقيسيليش هادو دياولي باش ما تحسبيش زعما انت اللي صوبتيهم. بربي تنديرهم انا، شو قلبي بيض. انا ناخذ منها، ها هي هادي. قالت لك اخوتي كنحطو جوج بحال هكا وكنهزو هاد اللعيبة بحال هكا، كنلصقو هاد الجوج بحال هكا وكنقبطو من هاد اللعيبة هادي اللي دورناها هنايا، هادي كورناها نحلوه بحال هكا. هاي هانتوما شفتو كي كيجي خطير. هاي غتجي. ايوا يا اختي غنعاودها لكم غير خرافه. واختي شوف اختي، زعما اللي عايشين خرافة برا وانت وكذا وما كيديروش هذا الشيء راه بحال والو. كي غيقولوا ما عندناش وقت، صح حنا ما عندناش الوقت. كنديروا اجواء ديال سميتو براسنا. لا اختي ضحكي ودوزي الوقت. فرحه رمضان، فرحه الصيام، هذه الاجواء. ضروري. الاجواء الرمضانية الجميلة. نخلقوها لنا نفسنا، ما نسينوش الناس تخلقها لنا. راه شي بنادم، راه كاين بنادم عايش في بلادو كتلقاه مغرب، ما كتلقاي حد كيسول عليه، ما كتلقاي حد كي فهمتوا هادشي اش كنقول لكم. ما تخليوش بنادم يحبطكم، ما تخليوش نفسكم تحبطوا لوحدكم بوحدكم. نوضوا طيبوا وجدوا بس شو خلقوا سلو السعادة من والو. سلو دارت غير سلو غزاله البنات، عاد نوريه لكم، حتى نوريكم السليله داكشي غزال عرفتي، الفنان بالفنان. ما كنتش عواله عليه ولكن صراحة تشهيت. زين ما عندهاش مع سلو. ما عنديش معاه ولكن دقتو عجبني الصراحة. دقتي؟ شوفي انت فاش كتكوني بعيدة على المغرب وداك الشيء دقتو طبعا زقلو. فاش كتكوني بعيدة اختي على هذا على المغرب وهذا، فاش شي حوايج ما كتكونيش عندك معاهم. تندم ليه للاسف. ولكن عامري اختي ايوا اختي درنا القوام فيه. القوام داك الشيء عرفتي كدير اختي غير القوام حتى ما كتقد معمره. اختي نديرو حاجة مطوصه. مقومه ولا كيوان حتى هادي راه باللوز هادي عرفتي كتفرتت لك في يدك، دايرة عرفتي داك الشيء غزال. ديك الطريقة اللي كنت درت ديك العام عقلت راه بحال المسكه، بحال المسكه والله. زعما غير والله غير ديري شي projet. البنات اجيو نعاونوها دير شي projet، ماشي نعاونوها زعما ندعموها دير شي projet ديال هادشي ديال الشباكيه ولا راه على دور العام كنظن هنا بغاو ياخذوها البنات. Surtout البنات اللي كيكونوا هنايا واللي كيدوزوا رمضان ما هنا. بغيتش الشباكيه طول الوقت. انا كتعجبني، كنعشقها، عاشقة الشبابيكيه. عقلتها غير الحرائر. ها ها حرائر، زيدي عليها هذيك النص اللي ضرب الاخر، ديك الوجديه ولا ما نعرف. اه مسكين، شوف كي كيجي داكشي غزال خوتي، فن فن فن، فنون الفن. للاسف الماكينة ما بغاتش تخدم لي، ما بغاتش تخدم. كتباع غير في حمام ثالث. مشكلة ما مني تنجي نسميتو ما كتزلق العجينه، تتزلق. واخا انا كندير في الجوج، كندير نبدا في الجوج زعما باش ميدمه. ميدمه تتزلق. C'est pour ما ça. عرفتش علاش. اجي. الناس اختي كتخدم معاهم ها. تلقاهم معمرين غير الناس اللي تخدم معمرين عاد غير نسالي هادو عاد نديرهم. معمرين غير بالدقيق، c'est normal. خوتي اش غنقول لكم، راني هاد النهار جالسة مع غيتا كنجمع نصوب معاها، هي صوبت صراحه، صوبت كلشي، انا راه ما كنتش مساليه صراحه الله، عاد جيت حتى الاخر عاد المهم لقيت الا بغاو الطريقة ديالي اللي كندير، ديري لهم فيديو ديال ديك المره. القديم. اه. المهم انا نخلي لكم هاد الفيديو في سميتو في طيبهم اللي description، وانتم دخلوا هذا ديال العام اللي فات، غتشوفوا الحاجات اللي المقادير. انا ما بغيتش نعاود اخوتي المقادير. عاد غير وقتاش انت درتيها؟ البارح. درتها البارح. البارح غير تصوباتها وعجناتها. درتها انا، لا ماشي عجنتها، غير درت غير ليدام فيها وبسستها بليدام وطلعت لي عاد درتها العجين. بسبس بليدام. المهم اللي الناس الحرايفيه راه عارفين شنو هي بسستها، هي تلبسها، لبست الدقيق بالزيت والزبده. طبعا الناس اللي ماشي حرايفيه ها هما كيضحكوا عليا. عينك عينك. وعينك عينك. ايوا اختي اش غنقول لكم، نساليو هذا الاخر ونشوفوا شنو نديرو عاد. ما عندنا ما نديرو، غنجلسو نتقارب. لا ما غنباتش هنا، نبقى عندي غدا خدمة الهم. صافي خصك غير نخدم. قصري معاهم. شكون ولي خلعني اختي على رقبتي، كنقول شنو هاد الخوشه اللي طالعه لي؟ واش بوني؟ خوشه دايزه. ها انتم اللون دبو دارع، ها غنضربو في شبشب. شوف المحامر. اش كياكل عاود؟ بسكوت عمير عمير. يلا سير، كيصيفط لي يهضر معايا بالهنديه. امير. أفينا كريم. مالك كريم؟ وليه امير بيحب يتفرج الهندية؟ لا مش كيتفرج في الهندية، غير كذا كيتفرجوا بصح. صح. لا كيتفرجوا الهنود. هو عايز يبقى هندي. امنيستا. راسهم اللي كيقيل يديروا ديال غير الهنود. خرج spécial شاروخ. كهونا بياري. علاه الولد كيهضر معاك بواحد اللغة ما فاهمهاش، هو يقول لك يهضر بالهنديه. عنده الكناد الهنود غيبقى يهضر معاك. ها انت قمله دايزه. اجي بوس طاطا. ايه بوس طاطا، بوس طاطا، ما نزلكش تبوسني، بوس بوس. هو معاك سيدي. عندك راسك. ايه هادي ما تصاوبتش كما ينبغي. ما تصوبتش من هذا. نصاوبوها سبحان الله. وريهم التشبيكه. ها انتم جوج على جوج. ديري هنا غنديروها على الجهة الاخرى. كنديروا لهاد اللعيبة هكا، كنشدوها الصبيع هنا ندخلوه وهنا نشقلبوها. ايوا نشقلبوها ونصاوبوها. ها انتم تبارك الله وريضه. ها هنا في مصر كيقولوا الشباكيه عندهم بحال الشباكيه، كيقولوا لها مشبك، جاية حتى من الشباكيه. شفت واحد داير فيديو عليها كيهضر عليها، كيقول لك مشبك جاية من المغرب. يعني كيعجبوني الناس اللي كيعترفوا، ما تغضبوش من الناس اللي ما كيعترفوش. كيقول لك الشباكيه جاية من الشباك، ما عرفت شنو قال، شحال من حاجة قال جاية من المغرب، جاية من المغرب. انا بعدا نحترم هاد الناس. بنات شفتوا هادو هما العسل غير تدارتو في الدار. اش غنقول لكم، عرفتي غزال داكشي بالزهر ولا شنو هذا وبالعود سميتو القرفه. القرفه داكشي زوين اخوتي. ما عرفتش واش عندي فيديو انت كتصوري عندنا ياك؟ انا درت فيديو. غير كنت درت لكم فيديو اخوتي في la chaîne اخوتي، تنبقش عليه لقيتو نديرو لكم في الاخر تشوفوه. شوفوا الطريقة، عرفتي العسل داكشي من داكشي رافع. دابا نحاولوا نكملوا هادشي. نتوما شوفوا هادشي اللي درناه، هادو وهادو، والباقي راه غتحطها في الفران ياك؟ والباقي ها نتوما ها هو في الفران. شوف. هادو هادشي راه تبارك الله. ها ها. شوف تبارك الله خير ربي. هانتوما شوف شحال ديال الشباكيه. هانتوما غير كتحاول تجمع داكشي. مازال هادو بقاو، هادشي ما قدرناش صراحة نصوبوهم، فيها تماره. الله يكون في انا صراحة غيتا عاد راه وقفت كثار مني، انا راني عاد متاخر عندها صراحه. راه صوبت داكشي، راه كيحرقها وباغا دوش، داكشي علاش. هذا العسيله اللي قلت لكم درتها غزاله البنات. شوفوا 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 الزين والفنين. شوف عرفتي راه غزاله، عندكم صحابكم داكشي وداكشي. الله، عرفتي ريحه القرفه كتعطعط كتعطس كي كتقول الموالده. قرفه ومسكه الحره. ها انتم المسكه الحرة ديالهم، عين وريهم وريهم. ها شوفوا المسكه الحرة ديالهم هذه. ها انتم كيعطيوك في هاد la boîte هادي على حسب الغرامات وداكشي، هادي 20 غرام. ها انتم هادي مهم مسكينه كان جابتها لنا. حتى انا جابت لي حتى انا. انت. اه شي كديره فيها بحال كويرات هكايا. هاد ال boîte هادي. الطاجين عاد شراتو غير عرفتي كبيرة البنات. شوفوا قداش هذا ديال تركيا، شوفوا شحال غزال فن، والله الا فن حمقني. شوف الطبعة ديال سكايكا صدرة تركيا مكتوبه. شوفي شوفي قداش، شوفي ها انت هي هزه، شوفوا قداش كبير. 36 سنتيم. شوف تبارك الله، والله الا زوين. فين هو حقا انت اللي كاع ما وريتهم ديك الاخر؟ فين هو داك ديالك الكسكاس اللي شرينا؟ البرمة. البرمة والاخر. شوفوا غيتا وانا جبنا، جابت هي غيتا كانت غت commander واحد الكسكاس وراتو لي عجبني، طلبات لي تاينه واحد زيو بحالو. هيا توري لكم دابا. عرفتي انا عندي بحالو، mais انا عندي في هذا اللون، هي عندها لون اخر. شوفوا شحال فن، شوف ها انتم كبير تبارك، غير هو ديالي انا صغر شوية من ديال غيتا. شوفوا هذا شحال فن، ماشي 2 سنتيم ولكن المهم شوية، ماشي صغر بزاف غير شوية. شوفوا تبارك الله شحال ها انتم. وهذا ديال ها انتم غزال حمقني الصراحة. هذا جابت لي انا خوه بحال هذا اللون هذا، هذا اللون هذا. شوف ديري لا ميكاب جنب لا والو. عرفتي كيشد، ها انت ما يدخلكش البخار. شي كتهزها ما كتدخلش البخار. فكرتيني كاع ما جبت دابا نجيب دجاج ونديرو فيه. عرفتي غزال. كيهزك حتى ثلاثة دجاجات هذا. لا راه هز تبارك الله كبير، والله الا هز. ها انت والله الا فن، انا حمقني الصراحة. زوين. وانا اللي شحال هذا كنت باغا نشري. انا غير وراتو لي قلت لها جيبي لي تاينا واحد، والله الا وزعما وهذا ديالو القطر ديالو زعما يهز. لا فيه تبارك الله. ديري فيه تبارك الله. مازال ما جربتيش، انا مازال ما جربت، انا مازال ما حليت. تمشي للدار ونوريكم ديالي. الدار حتى انا ديالي بحالو، غير هو هذا اللون كي قلت لكم بحال هذا. غنوريكم علاش انا كنت باغا الكحل mais ما لقيتش. هي غير كانت غتاخذ هذا. ولكن ولكن زوين هذا اللون، زوين صراحة. ايوا حتى الكحل. غير هو دا خصو فهمتيني يدو الغسيل، يعني une fois تسالي الاخر تنوضي تغسليه. كان غنوريكم هذا شي الشكل ديالها كي جاية مزيونه. شنو هي؟ لا هادي. هذا بصراحة ما شاء الله غزال حمقني. شوفوا عندهم هنا الفطر مشلتت كيبيعوه مجمد كلش، والله العظيم فطر مشلتت اقسم هذه بالله. كريبايه بس بتستاهل. والله العظيم. هاي فطر مشلتت راه مكتوب عليه. ايوه. المهم هذا فطر مشلتت عاد اول مرة غادي تجربوا غيتا، ما عمرها زعما شرات هذا المجمد، حنا كنشريو غير هذاك الواجد. احنا بناكل انا ما كنشريش اصلا، انا كنطيب ملاويه راسي. انا كيعجبني انا ديالهم حتى عندهم واحد النوع زوين. مرة وحده كليتو من عند واحدة جابتو فن. ايوا بغيت نقول لكم بسلامه، بغيت نوريكم الشكل ديالو فاش كيوجد هذا الفطير ديال المشلتت، كيجي تقريبا بحال المليويات ديالنا، طبعا ديالنا احسن. bye bye.